حبك، حبك يا عميقة العينين، حبك مثل الموت والولادة، صعب بأن يعاد مرتين. إني أحبك عندما تبكينا، وأحب وجهك غائما وحزينا. الحزن يصهرنا معا من حيث لا أدري ولا تدرينا. بعض النساء وجوههن جميلة وتصير أجمل عندما يبكينا. حين أكون عاشقا أجعل شاه الفرس من رعيتي، وأخضع الصين لصولجاني، وأنقل البحار من مكانها، ولو أردت أوقف الثواني. حين أكون عاشقا أصبح ضوءا سائلا لا تستطيع العين أن تراني. حين أكون عاشقا تنفجر المياه من أصابعي، وينبت العشب على لساني. حين أكون عاشقا أغدو زمانا خارج الزمان. عدي على أصابع اليدين ما يأتي، عدي على أصابع اليدين ما يأتي. فأولا حبيبتي أنت، وثانيا حبيبتي أنت، وثالثا حبيبتي أنت، ورابعا وخامسا وسادسا وسابعا وثامنا وتاسعا وعاشرا حبيبتي أنت. أحبك جدا، أحبك جدا، وأعرف أن الطريق إلى المستحيل طويل، وأعرف أنك ست النساء وليس لدي بديل، وأعرف أن زمان الحنين انتهى ومات الكلام الجميل، فماذا أقول؟ أحبك جدا، أحبك جدا، وأعرف أني أعيش بمنفى، وأنت بمنفى، وبيني وبينك ريح وغيم وبرق ورعد وثلج ونار، وأعرف أن الوصول لعينيك وهم، وأعرف أن الوصول إلى شفتيك انتحار. ويسعدني أن أمزق نفسي لأجلك أيتها الغالية، ويسعدني أن أمزق نفسي لأجلك أيتها الغالية. ولو خيروني لكررت حبك للمرة الثانية. أياماً غزلت قميصك من ورقات الشجر، أياماً حميتك بالصبر من قطرات المطر. أحبك جداً، وأعرف أني أسافر في بحر عينيك دون يقين، وأترك عقلي ورائي وأركض خلف جنوني. أي امرأة تمسك العمر بين يديها، سألتك بالله لا تتركي. أي امرأة تمسك العمر بين يديها، سألتك بالله لا تتركيني. فماذا أكون أنا إذا لم تكوني؟ أحبك جدا وجدا وجدا، وأرفض من نار حبك أن أستقيلا. وهل يستطيع المتيم بالعشق أن يستقيلا؟ وما همني إن خرجت من الحب حيا، وما همني إن خرجت قتيلا. ذات العينين السوداوين
ذات العينين الصاحيتين الممطرتين، لا أطلب أبدا من ربي إلا شيئين، أن يحفظ هاتين العينين ويزيد بأيامي يومين كي أكتب شعرا في هاتين اللؤلؤتين. أشكوك للسماء، أشكوك للسماء، كيف استطعت كيف أن تختصري جميع ما في الأرض من نساء؟ لو كنت يا صديقتي بمستوى جنوني رميت ما عليك من جواهر وبعت ما لديك من أساور.